صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير. اليوم نهار جديد ان شاء الله. دابا 9:35 شي حاجه بحال هكا. المهم انا يلاه فقط كنفيق على خاطري. كما كتشوفوا هنا الدنيا كيفاش كتصبح، الصالون كيفاش كيصبح. غادي نوجد فطوري ان شاء الله، ونحاول نبارطاجي معكم لا جورني ديال اليوم. اي حاجه درتها في الكوزينه، اي حاجه يعني اللي غنديروا اليوم ان شاء الله عباره عن فلوغ، فخليكم معايا. دونك انا هنا وجدت فطوري البنات، فطور عادي. البارح كنت درت المسمن، بقى لي المسمن، ها هي غادي نسخنها، راه باقا ما سخنتهاش، وفرماجه، ودرت قهوه حليب. درت غير الكافي سولوبل، ما بغيتش نعصر القهوه صراحه. ما قدرش ناكل، صبحت منفوخه، ولكن ضروري خصني نفطر وناخذ قهوه، سينو راسي كيضرني من بعد. والماء البنات مؤخرا وليت كناخذ قريعات صغار بحال هكا، حيت كنسى نشرب الماء، ما كنشربش الماء بزاف وكيدير ليا لي كرومب بحال الكلاكاج. فهاد القضيه ما مزياناش، وخصوصا الكلاوي. فوليت كنشري قرعه بحال هكا، كندير واحد لوبجيكتيف انني نشربها، بحال قرعه بحال هذه في النهار وقرعه في الليل. فكنحاول انا ما كنشربش الماء بزاف، يعني نشرب العصير المناضه. عندي مشكله مع الماء، كنساه. دوكو قرعه دابا وليت كنحطها قدامي دائما، فوق ما نجي ناكل ولا كنكون جالسه كنحط قدامي قرعه ديال الماء وصافي. هذا هو الفطور ديالي بدون مبالغه، بدون يعني قهوه حليب وشويه د المسمن وصافي. هذا ما كان. دابا غادي نفطر ونكملوا لا جورني اونصومبل. وبعد ما فطرت البنات جيت ندير السوان. المهم غسلت وجهي بهاد لو جيل بوريفيون نيتوايون من عند توبي كريم، هو اللي كنستعمل دابا، كيجيني ساهل، غير كتكليكيو على هاد لا بتيت بومب هادي وصافي. كنغسل به وجهي شاك جور. وكذلك بدلت الروتين ديال لو جور دو نوار، كنت وصلت بهادو مع عند لا مارك ميراكلار. هذا سي اون كريم دو جور، هذا كريم دو نوي. soin visage réparateur et détox, nourrit et apaise la peau. وهذا يليدغات وليس رافيرمي لابو. دونك هادو عاد كنجربهم البنات، هذه ثاني مره غادي نستعملهم ان شاء الله، غادي نهضر عليهم. وراني جمعت مجموعه ديال لي برودوي فيني ان شاء الله غادي ندوي عليهم، منهم بزاف ديال لي سوان. وكذلك درت هذا الكوماج هذا ديال فيتومير اللي خصني نكملو، لحقاش كنت كندير واحد اخر غيفادوس ساليتو، هذا كان عجبني بزاف، دونك هذا غادي نكملو ان شاء الله. والكريم تحت الكونتور د العينين كندير هذه ديال كيكو، باقا ما ساليتهاش. فوالا وصافي غندير اون كريم امان. والسنان كما العاده يعني الدونتيفريس اي واحد، حيت انا عندي نورمالمون واحد سبيسيال تقادا ليا بوغ لا جانجيفيت. وكندير البامبوش بهذا ديال السي بي 12 اللي كيخلي الانتعاش في الفم النهار كامل. يعني هذا زوين بزاف البنات اللي كيقلبوا على شي باندوش. كاينه هذا، وهذا ماشي تري فور، وكاين واحد اخر اكثر منه، يعني قوي عليه في ديك الريحه ديال النعناع ولا مونطولين. هذا راه زوين بزاف في الفم، كيخلي الانتعاش النهار كامل. دونك هذه هي الروتين يعني بدون زياده او نقصان. فغادي نمشي من بعد ندير شويه د الميناج، خليكم معايا. فهنا البنات قبل ما نمشي نكمل شغلي ديال النهار اليوم ونشوف شنو غادي نطيب الغدا، بغيت نهضر لكم على السميده، لان بزاف ديال البنات كيسولوني على الدقيق والسميده اللي كنستعمل هنا في فرنسا. بالنسبه لا سمول تريفين اللي هي الفينو، انا كنصحكم تاخذوا هاد الماركه اللي سميتها لو غونار. الا ما لقيتهاش كناخذ هذيك ديال ساميه كاينه زكيه عاوتاني، ولكن انا كناخذ هذه زوينه حيت مجرباهم انا كاملين. هذه هي المفضله عندي، يعني كندير بها بزاف ديال الحوايج. وهي راه فيها في الجهه الاخرى مكتوبه فيها سومولغي دو بيلفو، فيها الرقيقه مره تخيفين، وفيها الموين، وفيها الغليظه.
وكاينه حتى ب2 كيلو، كتكون عند الاتراك، ما كتكونش في المحلات التجاريه الكبرى. هادو تلقاوها في لو كلير، في كوغا، في كاع لي غروند سورفاس. ولكن الا بغيتو 2 كيلو كيكونوا عند العرب وعند الاتراك. 2 كيلو انا كنشري الموين اللي كنخلط، يعني الغليظه اللي كنخلط مع الحرشه. اما هذه الفين كناخذها ديريكتومون ديال 5 كيلو. وانتم راكم عارفين الطريقه ديال الاحتفاظ بها، راه ضروري تحيدوه من هذا الساشي، سينو كدير داك البخوش الرقيق. خذوا شي سطيله ولا شي بواط، غسلوها مزيان عندكم بحال هذا الشكل هذا وديروها فيها. دابا انا هذه كدوز ليا مده، يعني انا ماشي كنعجن دائما ولا هذا، ولكن توسكي مسمن تو صراحه كتنفعني بزاف، كدوز ليا كنساها. انا عندي هذه انا غنغسلها لانها كانت عامره تقادات. هاد السطيله هذه البنات اللي في فرنسا كان فيها البوب كورن، كان فيها الذره. هي كنت الصراحه شريتها ماشي على البوب كورن، غير باش نحتفظ بهاد السطيله لانها كتسد مزيان على ما نلقى شي حاجه اغميتيك. فهذه غادي نغسلها وكندير فيها الكميه. الا بقى شويه عندي واحد البواطات ديال البديع كنديرهم فيهم حتى هما اغميتيك، هما اللي كنبقى نستعمل كل مره، كنبقى نعمرهم باش هذا ما تنقش السميده اللي لداخل وما كتخسرش. وديما كنستعمل اون بيل، يعني واحد الباله صغيره خاصه بالدقيق، هي اللي كنبقى نهز بها. دونك هذه هي الطريقه باش كنحتفظ بها، لان البنات كيسولوني على السميده. خذوا هذه ديال لو غونار، ها هي راه فيها هكا الديب. ما لقيتوهاش خذوا ديال ساميه. المهم حتى ساميه زوينه، ولكن انا كنفضل هذه، وراه كاينه حتى ب2 كيلو. الناس اللي ما كيبغيوش الكميه كثيره، انا 2 كيلو كناخذها، راني فاتحاها يعني ما نقدرش نوريها لكم، دايرها في البواطه ديجا. هذيك تنخلط بها الحرشه. بالنسبه للدقيق كنستعمل فرانسين، هذه الفلويد يعني الدقيق فورس. هذه راه مكتوبه فيها غارونتي انتي غرومون فارين دو بلي فلويد، هذه الفورس هكا للحلويات. ودو بلي توت يوزاج ديال فرانسين حتى هي الزرع. واللي كناخذ بزاف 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 هي هذه غرويو دور، هذه لا سواء. المهم هاد الجوج هادو ملي كنلقاهم، هادو الاغلبيه البنات كيكونوا بروموسيون في لو كلير. داكشي علاش انا ملي كنتقدى من، حيت هما لي غروند سورفاس قرابين ليا، و ليدل يعني الطحين ديالو ولا خديتو كناخذو غير باش نديباني به. ولكن كاين شي حوايج ضروري ما كنشريهم من الغروند سورفاس، يكونوا ماركه زوينه بحال الدقيق. دائما في لو كلير كيديروه اون بروموسيون، حتى في كورا. دونك هذا الا لقيتو دائما هو فرانسين كنهزهم، دائما كيكونوا عندي. راه ما عنديش غير هادو البنات، عندي 2 بواطات اخرين بحال هادو مدايرهم فيهم باش محتفظه بهم. وكل مره ملي كتسالي لي باكيه كنخويها في ديك البواطه ديال البديع عندي غنجيبها نوريها لكم. هادو البنات، هادو كنت لقيتهم في نوز، هذه ديال البديع. كيتسدوا مزيان هكا. ها نتوما هذه راه دايره فيها السميده الغليظه، هذه كنخلطها مع الحرشه، شتي. وهادو كنت خديتهم من اكسيون البنات، فيها من الصغير للكبير. هادو كنخليهم لداخل، كل وحده كنخلي ليها ديالها هكا باش كنبغي نهز الطحين، ما كنرونش الدنيا وكيبقى داكشي نقي، وما كان يعني ما كان ديك لا سمول ما تتوسخ ما حتى شي حاجه. دابا ملي غتسالي لي هذه غنشري باكيه وغنخويها فيها. نفس الشيء بالنسبه للدقيق، هادو عندي منهم 3، كل وحده كندير فيها الدقيق، وحده كندير فيها الفورس، وحده كندير فيها الفينو. منين كيخوا وكنبقى نعمر. هذه هي الطريقه ديالي. فهادو هما الطحين اللي كنصحكم بهم البنات، فرانسين وغرويو دور. خصوصا غرويو دور زوينه، كتجي في المسمن وداكشي كتجي زوينه. شنو هذا هذا الزرجلان كنت شريته واحد المره بالزايد، بقى لي هذا الساشي هذا. دونك هذه غير سي جوست بوغ بارطاجي باش البنات اللي ما عارفينش ويلاه جاو وتيقلبوا على، سينو كتلقاو الماركات ديال العرب دوك تخيه وداكشي، ولكن الثمن ديالهم كيبقى زايد. مي بالنسبه للسميده هذه راه زوينه البنات، خذوها. كدير شي 7 اورو شي حاجه، ما كاينش اختلاف بينها وديال ساميه، ولكن الفرق في الخدمه ديالهم. انا كتجيني هذه حسن، وربما بنات اخرين كيفضلوا ساميه، مي انا هذه كتعجبني. وصافي هادشي اللي كان البنات. هادو بيان سور كيكونوا في لي غروند سورفاس، تلقاوهم في اي غروند سورفاس، فرانسين او غرويو دور. يعني كما كتشوفوا هنا البنات، انا خويت هاد السطيله هذه كتجيني نيشان، ما كاينش حتى شي حاجه. وكندير هاد لا بتيت بين، ملي كنبغي كنهز الكميه اللي بغيت وصافي البنات هكا، وتنسدو مزيان وتيبقى ليا مده طويله وما تيبقى عليها حتى شي حاجه السميده ديالي. وهنايا البنات جيت خرجت لاطخوس ديال الضفار، غادي نحيد هاد الصباغه هادي ونحاول نقاد ضفيراتي شويه، لانهم بدا كيطوالو. كاينين شي وحدين كانوا تهرسوا،
المهم كنحاول لان مؤخرا كندير لهم لي سوان ولاو كيتهرسوا ليا بزاف. هذه شحال ما طولتهم، راكم عارفين دابا كيبدا يسخن الحال وداكشي. وغادي صافي غندير هادشي. كنت غندير سوان رجليا من بعد ماشي اليوم، غادي ندير واحد الكوماج رجلي ماشي اليوم. رجليا غنخليهم هاد السيمانه، يعني غنعطيهم وقتهم بوحديتهم. دابا غنحيد هاد الصباغه وغندير لي سوان ديال النصيبه اللي فايته وريتكم. وانا كنحيد الصباغه الاغلبيه بهذا وكنعاون بهذا سورتو لرجليا، لان هذا ما يمكنش نستعملو لرجلي. وصافي هذا مكان. هنا كاين لي تروك داكشي ملي كندير الصباغه سومي بيرمانونط والمقوصه والمبرد كنديرهم هنايا وصافي. بعد البنات بالنسبه للغدا ما طيبتش شي حاجه. كان باقي عندي هذا من العشاء. هذا نورمالمون كيش ديال الكيش لورين، مي انا درتو بالباط فويتي، ما كانتش عندي الباط بريزي. كما كتعرفوا قليل في كنديرها انا لي باط كنديرهم لانهم واجدين، فدرتها بالباط فويتي جا زوين. ولكن من الاحسن ديروها بالباط بريزي، كتجي حسن لان الحشوه كتكون ثقيله، فلا باط كتجي شويه ما كتجيش طايبه بحال لا باط بريزي. فوالا هذا هو غدايا. وهنايا درت شويه ديال السيرو وهذا مكان. وهنايا البنات بغيت نوريكم واحد الهميزه في ليدل. صراحه تقديت هذه اكثر من اسبوع وما صورتش لان انا كنا تقدينا بالليل وتعطل الحال وصافي كنت جمعت التقديه وقلت معليش صافي حتى المره اخرى. مي هذا اللي عقلته كنت خديته لجداتي، كانوا ب5 اورو في ليدل. ومني مشيت هاد المره نتقدى البنات لقيتهم ب1 اورو. الحاجه الوحيده ما عندهمش هاد الكرتونه هذه، فيهم التيكي فيهم كل شيء، ما فيهمش هاد الكرتونه. دونك داروهم ب1 اورو. انا غنوريكم شحال خديت، غادي تموتوا عليا بالضحك. دونك هادو هما كما كتشوفوا البنات. الحاجه الخايبه انهم كاينين غير في لون واحد، ولكن 1 اورو راه صافو الكو كوم كادو هكا للمغرب. وان سايز هذه لا ماركه ديالهم. دونك خديت 5 ب5 اورو. والاولاني اللي كنت شريتي لعقلته خديته ب5 اورو. هانتوما كلهم فيهم لي تيكي وهما داروهم بهذا الثمن لحقاش الناس كيحلوا لي زومبالاج وكيبقاو هكاك، فما كاينش اللي غادي يشريهم هكاك ما مطويينش ما مقادينش، فداروهم ب1 اورو كما كتشوفوا. انا كنت غناخذ غير واحد وجوج وراجلي قال لي هزي هكا ما فيها بس راهم كيتحتاجوا في البرد. فهكا لا فامي او ماروك كما كتشوفوا كلهم بلي تيكي ديالهم. وهذا اللي خديت ب5 اورو. دونك هادو ب10 قاموا عليا ب10 اورو. فوالا هادو ان شاء الله غيوصلوا عند مواليهم. خلينا في بلاصتو. دابا دايره واحد السله كنحط فيها تخربيق بحال هكا ملي كنشري شي مره شي حاجه لشي حد ولا كادو كنحطهم فيها. وهنا البنات غادي نوريكم هاد كنت نمشي للثيابي نبدل شي حاجه ما جاتش قدي في الملابس الداخليه وما لقيتش، عطاوني ان افوار خصني نعاود نرجع مره اخرى. ولقيت دي بروموسيون في لي بيجو البنات. لي بيجو دايرينهم ب 2 اورو. اول حاجه غادي نوريها لكم هو هذا الخاتم هذا كما كتشوفوا زوين عجبني وصغار. فاش كنلقى لاطاي بشي حاجه كتكون اون بروموسيون شوفوا كي دايره البنات. انا عجبني فيه هكا الكحل وفيه الحجر داير به. نقدر نزومي
يعني كيجي زوين في هكا في ديروه. باقا ما لبستوش كاع. باش نوريكم الثمن البنات كان داير اسكو فا ياريفي افوار سا. فوالا كان داير 4.95 اورو وداروا له 2 الاورو كما كتشوف. خديت هذا. انا كنحماق على هاد الطوينكات الصغار البنات، يعني هاد هكا لي بوكل دوغاي ما كيعجبونيش يكونوا الا كان الحضور ولا هذه كندير شي حاجه يعني باينه. ما هادو كيعجبوني بوغ شاك جور، يعني كنشريهم بزاف ودائما كنتلف لهم سدادات ولا كتمشي لي وحده وكتبقى لي وحده. دونك هادو بثلاثه ب2 اورو، فيهم هاد لو موديل هذا، فيهم هذا وفيهم هادو الصغيورين. كيعجبوني كيجيو حلوين في الودن احسن من دوك الكبارين. وخديت هاد الموديل هذا، عمرني ما شريتهم، ما عرفتش واش كيبانوا. بالنسبه لهادو البنات كانوا دايرين 5.95 اورو حتى هما. كيجيني هادشي ما باينش، وردوهم ب2 اورو. يعني بزاف ديال لي بيجو كانوا دايرينهم ب2 اورو. هاد الموديل هذا فوالا راني دايره وحدين دابا. هادو كانوا ب 5.95 حتى هما، ردوهم ب2 اورو. فيهم كل جهه فيها اللون. وهذه اللي دايره انا غنوريها لكم البنات، هي اللي عجبتني بزاف، فيها الغوز والغوز جولد. هكا الكولور نيود ديال الغوز ما غادياش تبان ولكن الصراحه زويونين. فوالا هنا كتبان مزيان. شفتوا كي دايره البنات؟ فانا عجبوني 2 اورو 3 تبدلي بهم، يعني ما غاليين. وبالنسبه للاحذيه يعني كنقلب على شي حاجه الصيف، خصني الصراحه شي سبابيط خفيف. خديت هاد لي باسكيت هادو في الكحل، ما عنديش في الكحل، عندي في البيض بزاف هكا على الوسخ وهكا براتيك. يعني لهادو لقيتها هادي. هادو كانوا بروموسيون، كانوا دايرين ليهم 13 اورو جوبونس. ما عرفتش واش كانوا اون ريدكسيون ولا الثمن ديالهم هذا. نورمالمون الثمن ديالهم 13 اورو. كانوا حتى في الابيض وفي الغوز. يمكن انا خديت في الكحل، لاطاي ديالي انا كندير 39. فخفافين هكا ودايرين ليهم هاد السيور لي لاسي دايرينهم في البيض سا شونج وصافي. هادو هما المشتريات ديالي. ما شريتش بزاف د الحوايج هاد الايام، يعني هادو راه شريتهم يعني هادي شي اون سيمين. كنت رجعت نبدل شي حاجه وباقا غنرجع، لانني كما قلت لكم عندي واحد البون داشا فيه 14 اورو ان افوار. خاصني نرجع نشوف واش عاودوا جابوا الملابس الداخليه، لان لاطاي ديالي كانت ما جاتنيش وصافي. هذا ما كان. كوكو البنات، بالنسبه لاغوسيت ديال اليوم غتكون عباره عن فيغين بالسبيكولوز. البنات اللي كيسولوني شنو هو سبيكولوز، هو هاد لي بيسكوي هادو ديال القرفه. كاينه لا مارك ديال لوتوس هي اللي معروفه. انا كنستعمل هذه اللي كناخذ من عند ليدل. ممكن تستعملوا اي ماركه، وراه كاينه حتى الطريقه اللي بغيتو ديروهم في الدار. مي انا كنستعمل هادو اللي مشريين. اصلا كانوا عندي، ما عرفتش الكميه واش غتقدني ولا لا. الماسكاربون 250 غرام. جبنه الماسكاربون راه كتباع في المحلات التجاريه، هي جبنه ما فيهاش السكر وكتدار بزاف في لي فيغين، جبنه ايطاليه جوبونس. وغنحتاجوا القشده الطريه، يعني من الاحسن تكون من 30% حتى ل 35 باش كتجي عاقده، وتكونوا بردتوها من قبل على الاقل واحد ربع ساعه. هذه فيها 20 سنتيلتر البنات. وغادي نحتاجوا شويه القهوه السريعه الذوبان اللي غادي ندوبها في المطايب باش غادي نفزق فيها البسكوي. كما شفتوا المقادير ماشي كثيره وسهله، وراه كيتحضر بسرعه. دابا الجو البنات كيبدا يسخن، فانا من النوع اللي كيعجبني ندير بزاف دي تروك هكا ساهلين وخفافين في الاكل. فبالنسبه للطريقه جد سهله. غادي ناخذ لا كريم، بيان سور لا كريم فريش ديما كتكون بارده. فوالا. وغادي نزيد عليها لا ماسكاربون. درت حاله.
نسيت ما ذكرتش السكر البنات حسب الذوق. انا غادي ندير تقريبا 4 المعالق كبار ديال السكر. نورمالمون معالق كبار، مي انا غندير يعني عيني ميزاني مايجيش هادشي عاوتاني مصوص. وغادي نضرب هادشي. درت الروينه هنايا. اذا لا كريم ها هي واجده البنات، يعني عقدات وكل شيء. ففي الاول كما شفتوا كندير الميكسور سرعه قليله، ومن بعد كنزيد في السرعه باش كتطلع ليا مزيان بحال هكا. فهنايا كناخذ القهوه السريعه الذوبان، غادي ندير شويه، درت بزاف، وغادي نزيد عليها الماء. مسخون. وكنحركها باش تطلق شويه. ريحه القهوه. المهم درت الروينه كما العاده. وصافي هنايا غادي ندوز باش نقاد لي فيغين ديالي. كناخذ سبيكولوز وكنديرو في القهوه، يعني الطبقه الاولى، غير كنفزقو شويه ماشي تخليوه لداخل. غادي نهرسو هنا لداخل بهاد الطريقه هادي. فوالا كتجي فيه ديك النسمه ديال القهوه. وغادي ندير كوش ديال لا كريم. ممكن تستعملوا لا بوش ادوي اولا جيب الحلواني، مي الكميه انا غير شويه، يعني ما يستحقش انني نديرو في الجيب، غادي يضيع عليا كامل. وغادي ناخذ معلقه وغنحط الكميه اللي بغيت بهاد الطريقه. فوالا هي بلا بوش سي بلو فاسيل، وكتحكموا في الكميه وما كتوسخوش لي فيغين، مي حتى بالمعلقه pour le dépannage c'est bien. فوالا درت طبقه. غنعاود ندير سبيكولوز. البنات اللي عزيز عليهم سبيكولوز بحالي غادي تعجبهم هاد الفيغين هادي، خصوصا انا ما فيهاش البيض. فوالا وغنعاود نرجع نطرومبي البسكوي في القهوه. نقطعو طريفات بهاد الطريقه هادي. غادي نزيد وحده اخرى. فوالا دابا غنعاود ندير الكريمه، يعني كنبقى مكمله بنفس الطريقه حتى كنسالي لي فيغين ديالي. صافي كنيطالي هاد لا دوزيام
كوش بالمعلقه، بغيتو ديروا شي زخرفه بحال هكا، اولا كما قلت لكم جايب الحلواني ما كاين ما اسهل. الا كانت عندكم الكميه كثيره، انا الجيب عندي كبير وما يصلحش. صافي غادي نغطيه وندخلو للثلاجه، وملي غير نقدمو غاديه نزينو بشويه الشوكولا والسبيكولوز. فغادي نكمل هادشي كلشي بنفس الطريقه. فكما كتشوفوا هنايا انا زينتهم بالطريفات ديال البسكويت سبيكولوز وشويه د الشوكولا كان عندي محكوك، يعني عاود استغليته. التزيين ممكن تزينوا باش ما بغيتو بالشوكولا اللي عندكم في الدار، اللوز هكا مجروش اللي كان. وراه كيبقاو هاد لي فيغين سامبل ما فيهمش البيض. بزاف ديال الاخوات يعني ما كيعجزش عليهم ديك الزفوريه اللي كتكون في البيض، هادو كيبقاو سامبل والصراحه كيجيو لذاذين، يعني حتى للضيوف كيحمروا لكم الوجه على حسابي. وكنشكركم بزاف. الا كانت هذه اول مره ما تنساوش الدعم ديالي بلايك، تبارطاجيو لا فيديو، وكذلك تشتركوا بالقناه الا كانت هذه اول مره، مع تفعيل الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديالي. الا عندكم اقتراحات افكار فيديوهات قادمه خليوها لي في التعاليق، يعني كنحاول انني نخدم على المواضيع اللي نتوما كطلبوا لي، وهذه هي النتيجه النهائيه كتقدموها بالصحه والراحه. فكنشكركم بزاف وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. بيجوات، السلام عليكم.